Döküyoruz. Son yolundayız. Осы жерден ошақ қарап оқиды екенсің, міне нардан. Нардан мына қарап оқысаң. Жақында оқудың. Шашырайды. Ағады кәдімгі. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه له أمر بين أيديهم وما خلفهم ولا يجيبون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينظره ذكرهم وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Şomulvalım, şomulvalım. Diyeyim ben. Allah Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah Ekber. Özderiz gördüğünüzler bak kerimette. Allah'ın kudreti kararmış. Peygamberimizden nimeti bu. Peygamberimizin şefakati, avlilerin kerimeti bu. Allah'ta çok kaçırganda kaldı. Haydi gördüler. Allahu Ekber. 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 Allah, Allahu Ekber.